بالمناسبة أنا كنتأسف لأن هذاك السيد ما كانش خصو يكون هو هذاك إنسان مستفز، ويعني يعني الموقف المجتمع منه عموما سلبي جدا. وهذا واحد احنا عبرنا على الرأي ديالنا في هذه القضية، وكنا كنتسناو أنه في التعديل الحكومي السابق يعني يمشي يرتاح شويه في دارو. شاءت اقدار الله، هذا الشيء ما عندنا ما نديرو، لا غالب الا الله. شاءت اقدار الله انه يبقى في الموقع ديالو، وهو اللي يتكلف بالطرح ديال هذه القضايا هذه. زعما تيقولوا الفرنساويين سا كومونس مال. اقولها بكل وضوح وبكل صراحه وبكل صدق، بغض النظر على انه هو يعني كان صديق ديالي سابقا، ويمكن نقول لكم باقي العلاقات الانسانيه كتكون زعما بطريقه او باخرى، ولكن هذا الشيء هذا اللي مشى له ماشي هو اللي لائق به، وماشي هو اللي كان خصو يكون فيه. وزير الاوقاف ما عندنا ما نقول، ماشي معنى ان وزير الاوقاف غنقبلوا منه كل شيء، لا، وزير الاوقاف تنحترموه وتنقدروه، ولكن وزير الاوقاف يعني مؤهل باش لانه ما تيخصش السياسي يكون غير سياسي والسلام. السياسي اول شيء خص يكون كيمثل الثقه ديال الناس، باش بعدا المشكل ديال الثقه ما تيكونش مطروح عندهم. خص يكون هذا السيد اللي غادي يجي يعني يطرح قضايا بهذا الحرج، خصو يكون يعني واحد الانسان يعني الناس كيعرفوه، كيثيقوا في الكفاءه ديالو، كيثيقوا في الاستقامه ديالو، كيثيقوا في النيه الحسنه ديالو، وثم بعد ذلك يقع النقاش. ولكن دابا اللي عطى الله هو هذا، فهمتني ولا لا؟ انا كنتمنى الا كان هذا الشيء ممكن، الا بغى الله سبحانه وتعالى ان يقع سيقع، فهمتني ولا لا؟ يعني أن يعفى هذا الرجل ويذهب إلى بيته، يعني ليهتم بقضاياه في المحكمة كمحامي. ولكن يعني هذا الموضوع هذا خصو شخص آخر.